الشرع حل الأربعة، قال لي كده. وفي ظرف 3 أيام اتفاجئت بيه داخل البيت ومراته الجديدة في إيده. هحكي لكم قصتي من الأول للآخر. اتجوزنا من 20 سنة. ما أقدرش أقول إنها كانت قصة حب قبل الجواز، لكن كان حب بعد الجواز. حبيته قوي لدرجة إني مش متخيلة إني كان ممكن أتجوز حد غيره. وقتها كان عندي 18 سنة، ما كنتش أعرف حاجة في الدنيا، وكان هو كل دنيتي. كل اللي كنت أعرفه كان الطبخ وأمور البيت اللي علمتها لي ماما. كانت فاكرة إني مش هحتاج أعرف حاجة تاني. وهو كمان قال إنه مش عايز مني أكتر من إن أكون ست بيت ناجحة. عدت السنين زينا زي أي 2 متجوزين. كانت بتحصل مشاكل، لكن عمرنا ما فكرنا نبعد عن بعض. المشاكل كانت بسيطة وعادية، والحب كان أقوى. كان بالنسبة لي كل حاجة في الدنيا، لدرجة إني حاسة إني متجوزاه من يوم ما اتولدت، وإن هو اللي علمني كل حاجة في الدنيا حتى الكلام. ربنا رزقنا ب3 أولاد، سميتهم علي ومحمد وروان، عشان أول حرف في اسم كل واحد فيهم يكون اسمه عمر. كبرت وكبروا الولاد، لكن الحب متغيرش. كنت بعتمد عليه في كل حاجة تقريبا، وما كنتش بعرف أتصرف في أي حاجة من غيره. بحبه بشكل مرضي، لدرجة إن إخواتي كانوا بيلوموني على الحب ده، وكانوا شايفين إني مندفع ورا عواطفي. بس وإيه يعني؟ مش ده جوزي؟ هو كان مالي دنيتي. حتى أصحابي ما كانش ليا وقت ليهم. بس مؤخرا بدأ يتغير، بقى دايما ينتقدني، دايما مش شايف غير عيوبي، مش شايف مميزاتي، وفي النهاية ما بقاش شايفني. لحد ما دخل البيت ومراته الجديدة معاه. عايزنا نعيش مع بعض زي الإخوات. إخوات؟ ده قابيل وهابيل كانوا إخوات وقتلوا بعض. بس لأ، أنا عمري ما هكون القتيل أبدا، وعمري ما هستسلم أبدا. ومن اللحظة دي هتشوف واحدة أنت عمرك ما شفتها. دخل ومعاه مراته قدام عيني. قلبي محروق قوي. يا عمر، ليه تعمل فيا كده؟ عايزة أقتله، نفسي أعيط في حضنه. لا، عايزة يموت برضو. لا، عمري ما هقدر أعيش من غيره. هو عمل فيا كده ليه؟ وقف عشان يعرفنا ببعض، وبدأ بيها. دي سارة مراتي التانية، وشاور عليا وقال لها: ودي بقى منى أم ولادي، ومن النهاردة هتبقى أختك الكبيرة. بقى كده يا عمر؟ هي مراتك وأنا أم ولادك؟ أم ولادك بس؟ يعني مش أنا الست اللي ضيعت عمرها تحت رجلك بحب مش إجبار؟ مش أنا اللي بعت القريب والغريب وبعدت عنهم عشانك، عشان خاطر عينيك؟ يا عمر، فين أيامنا الحلوة؟ فين حبنا؟ جوازنا؟ طب الولاد اللي أنا أمهم؟ قصرت معاك في إيه عشان ده يكون جزائي؟ أنت فاكر إن الموضوع صعب؟ ده مميت. يا ريتني لا كنت عرفتك ولا حبيتك. هتجنن من كتر التفكير. والله لو أهلي عرفوا لا يطلقوني منك. لكن لأ، الطلاق انتصال ليها، وده مش هيحصل. بيتنا مكون من 5 أوض. أوضة لعلي ومحمد، وأوضة لروان، وأوضة ليا أنا وهو، وأوضة لاستقبال الضيوف، وأوضة فاضية فيها شوية كراكيب. في الفترة الأخيرة رتبها ووضبها وبقت كاملة، مش ناقصة أي حاجة. أنا غبية فعلا. كان المفروض أفهم إن بقت جاهزة لاستقبال حد. لو كنت أعرف إنه لاستقبال عروسة الهنا كنت حرقتها. دخلوا الأوضة ودخلت أنا أوضتي، وما كانش باين عليا أي تأثير. لكن بمجرد ما بقيت لوحدي عيطت. وقفت قدام المراية أشوف نفسي. ست عندها 38 سنة بتسأل نفسها سؤال كأنها مراهقة: هو أنا وحشة؟ أنا عارفة إني مش وحشة، وده بشهادة الجميع. المشكلة مش في الشكل، المشكلة في الغباء. غباء إيه؟ هو الإخلاص والحب تهمة لازم أتبرأ منها؟ هي الست النهاردة لازم تبقى حرباية بتتلون كل يوم عشان يقتنع بيها جوزها ويرضى؟ كان لازم يعني أكون لئيمة متلصصة عشان أعرف بيعمل إيه وبيفكر في إيه؟ أنا ما عملتش جريمة، أنا حبيت جوزي وأخلصت له. مش هفقد ثقتي في نفسي أبدا، وهكمل في اللي نويت عليه. استعد يا عمر، من هنا ورايح هتخاف جدا. دخل الأوضة قال لي أنا رايح الشغل، وأكد عليا إني مش عايز مشاكل، وقال لي إنها طيبة جدا. قلت له ما تخافش يا عمر، دي أختي.
ماشي عمر، فصلت الكهرباء عن البيت كله. رحت على أوضتها، حطيت إيدي على الأكرة ولسه هفتحها سمعت صوتها كانت بتعيط. رجعت لورا بسرعة، يمكن تكون خايفة أو فيها حاجة. رجعت الكهرباء بسرعة ودخلت أوضتي. رجع عمر من الشغل وكان متعود يلاقيني مستنياه، وعمري ما جالي نوم وهو بره. بس فعلا كنت نايمة وما حسيتش غير لما جه وصحاني. سألني انتي كويسة؟ قلت له أيوة كويسة، في ايه؟ قال لي مش متعود أرجع ألاقيكي نايمة. قلت له هتلاقي الأكل عندك في التلاجة. سألني مش هتاكلي معايا؟ قلت له سبقتك. غمضت عيني وكنت حاسة بيه لسه في الأوضة وعمال يبصلي، مش مصدق إني كلت من غيره. سبحان الله على وقاحة الرجالة، بيحب ويتجوز عادي لكن مش مصدق إني كلت ونمت. لا يا عمر، من هنا ورايح كل حاجة هتتغير. تاني يوم رحت الكلية وقدمت ورقي للدراسات العليا، وأنا فعلا من كام سنة كنت بدأت فيها بس سبتها لأن خفت عمر يزعل. يا على الغباء. خلصت الجامعة ورحت عملت CV، قدمت في أكتر من 20 شركة. 20 شركة النهاردة بس، وبكرة هكمل. وفي آخر اليوم رحت للكوافير وطلعت منه واحدة تانية. قلت قبل كده إني جميلة، لكن جمالي ده كان محتاج وقت واهتمام، وكنت بكرس كل وقتي واهتمامي عشانه هو بس. رجعت البيت فلقيته قاعد معاها في الصالة وصوت ضحكهم واصل آخر الشارع. اتفاجئ بيا، بشكلي وبالحاجات الكتير اللي كنت شايلاها. دخلت وسلمت، وبعدين حضنت مراته وسلمت عليها سلام حار قوي. والأول مرة كانت متفاجئة، لكن هو كان متفاجئ أكتر منها. دخلت أوضتي فدخل ورايا، سألني كنت فين وإيه الحاجات دي كلها وجبت كل الفلوس دي منين. حكيت له عن تفاصيل يومي وأنا بغير هدومي. كنت بحكي له بلا مبالاة، ما بصيتش في عينيه ولا لحظة. كان مستغرب جدا، بس وليه؟ كان مستغرب من التغيير كله، وكان عارف إن ده هو ردي الوحيد على جوازه. لكن اللي هو ما يعرفوش إن ده مش هيكون ردي الوحيد. طلع من الأوضة وقعد يتكلم مع مراته بصوت واطي جدا، ما اهتمتش. ولقيته راجع يقول لي إنه عايز يتكلم معايا في موضوع مهم. قال لي إنه عايز يقسم الأيام بينا. ضحكت ضحكة ما ضحكتهاش في حياتي. قال لي في إيه؟ قلت له مفيش حاجة والله، أصلي مش متخيلة. رد قال لي مش متخيلة إيه؟ ده العدل وما تزعليش مني. قلت له لا أنت مش فاهمني. نقسم ليه مثلا؟ هنتخانق عليك يعني؟ هو حضرتك الحاج متولي؟ قال لي مش فاهم عايزة إيه؟ قلت له خليك معاها طول الأسبوع، طول الشهر، طول العمر، مش قصة يعني. سألني انت بتتكلمي جد؟ قلت له والله العظيم بتكلم جد. قال لي يعني انت مش فارق معاكي؟ قلت له لا. طلع من الأوضة وهو مش مصدق. هو عارف كويس اني بحبه، لكن ما يعرفش ان الحب ده بدأ يتبخر. نمت وصحيت الساعة 10 الصبح. طلعت من أوضتي وسمعت صوت مراته بتعيط لتاني مرة. يا ترى مالها؟ مش همشي غير لما افهم في ايه. فتحت باب أوضتها وشفت آخر حاجة ممكن أتوقعها. لقيتها واقعة على الأرض غرقانة في دمها. صرخت من الفزع وجريت عليها، ما كنتش عارفة مالها. طلبت مني أهدى، قالت لي إن ده نزيف ما تعرفش سببه. ما كنتش مصدقاها، لكن سندتها وخدتها للمستشفى، وهناك فقدت وعيها تماما. أخدوها بسرعة للدكتور، وده طبعا بعد ما سبت مبلغ تحت الحساب لأنها كانت مستشفى خاص. دخلوها أوضة العمليات وما كنتش أعرف مالها. اتصلت بعمر بس ما ردش. بعد حوالي ساعتين طلع الدكتور وقال لي إنها كويسة، لكن للأسف الجنين مات. جنين إيه؟ دي متجوزة عمر من يومين، يبقى إزاي؟ دخلت عندها الأوضة، قربت منها وقعدت، ودي كانت أول مرة نقعد مع بعض. قالت لي طبعا انتي بتسألي نفسك إيه اللي حاصل. رديت قلت لها لا عادي ولا فارق، المهم سلامتك. أنا رنيت على عمر بس هو ما ردش. قالت لا اوعي تكلميه. قلت لها في ايه؟ ردت عليا وقالت لي هفهمك. أنا وعمر بنحب بعض من حوالي سنة واتفقنا على الجواز. كان شرط عمر إننا نتجوز من غير ما حد يعرف، ووافقت عشان بحبه. بس من شهرين اكتشفت إني حامل وكان لازم نعلن جوازنا.
لكن عمر صمم إن محدش يعرف إننا متجوزين من فترة. كان خايف لا تزعلي. كنت عارفة إنه متجوز ووافقتي تتجوزيه؟ حب؟ تعرفي إيه أنت عن الحب؟ تعرفي إيه عن سنين عمر اللي ضاعت عليه وعلى الولاد؟ لكن ربنا كبير وأعدل منه إنه يسيبك. خايف يقولي لا أزعل؟ أزعل على إيه؟ لما جوزي يحب واحدة تانية ويفكر يتجوزها، يبقى إيه اللي بعد كده يهم، سواء بمعرفتي أو من ورايا؟ لما أشوف عمر هقوله ما كانش لازم يتعب نفسه ويخبي الشهرين دول. طلبت مني معرفوش إني عرفت، فقلت لها كده كده هيعرف إن الطفل مات وإن أنا اللي وديتك المستشفى. ردت قالت لأ، هو مسافر، بعد يومين في وقت صفا هبقى فهمه إن الجنين مات، بس بلاش تعرفيه باللي حصل أرجوكي. قلت لها إن عمر ما بقاش يفرق معايا أصلا، عادي خلاص. مشيت من المستشفى وما كنتش عايزة أروح. مش مهم عندي جوازة ولا حمل، المشكلة في إنه حبها، حب واحدة غيري. رجعت البيت وهي قالت لي إنها هتبات عند صاحبتها وهتقول لعمر إن صاحبتها تعبانة. لقيت الولاد قلقانين جدا، طمنتهم وعملت لهم الأكل وناموا. حضرت السفرة وجبت شمع وورد، شغلت أغنية لأم كلثوم ولبست فستان من اللبس اللي اشتريته. خبط عمر، فتحت له، اتفاجئ من شكلي. كنت عارفة إنه أكيد ما كلش من الصبح. قرب للأكل وقال انتي كلتي؟ قلت له لأ. سألني مش هتاكلي؟ قلت له لأ هاكل طبعا. قال لي افهم من كلامك ايه؟ قلت له افهم انك تروح تسخن باقي الأكل بتاع امبارح اللي في المطبخ وتاكله، أو ممكن تنزل تشتري أكل. أقولك نام خفيف أحسن. قال لي انتي بتهزري؟ قلت له يا حبيبي هزر معاك ليه؟ النهاردة يوم مراتك في تحضير الأكل. رد قال لي يا منى ما تهزريش بقى، أنا فعلا مش قادر أقف. رديت قلت له خلاص اقعد، ولا ايه كبرت مش قادر. قال انا لو نزلت فعلا واكلت بره يبقى مش هرجع النهارده البيت، وكل اللي انت عاملاه هيضيع. سالته هو ايه اللي انا عاملاه والمين؟ قال لي ليا. قلت له ليك؟ لا. قال لي امال لمين؟ قلت له لنفسي. انت فاكر اني مش هسمع اغاني ولا البس كويس الا ليك انت؟ ده ليه يعني؟ انت شايف نفسك قوي كده ليه؟ قال لي منى انت جرالك ايه؟ قلت له واحده عمية وفتحت. قال لي انت طالق. طالق؟ اتصدمت جدا. حاول يتأسف لي ويحلف انها زلة لسان وان انا اللي استفزيته. سبته ولميت حاجتي ورحت بيت اهلي. حكيت لأمي اللي حصل، عيطت. حاولت اهديها لكن لقيت نفسي بعيط انا كمان. بالليل جه عمر البيت وقعد معايا، طلب اننا نرجع، ففهمته اني لو رجعت هرجع بشروطي. طلبت زيادة في مصروف البيت، طلبت مدرسين لولاده لأني مش هذاكر لهم تاني، وإني لو هرجع البيت هرجع كأم للولاد بس مش مراته. سكت شوية وفي النهاية اضطر إنه يوافق، وفعلا رجعت البيت. فهمت ماما إن إحنا اتصالحنا. وفي يوم وأنا قاعدة في البيت بقرا كتب ولقيته بيخبط وبيقول لي رايح الشغل. مشي عمر وسمعت أصوات كتير في أوضة سارة، وصوتها كأنها بتكلم حد. رحت عند باب أوضتها عشان أتأكد وسمعت فعلا نفس الصوت. فتحت الباب بسرعة، لقيت شعرها منكوش جدا وعينيها حمرا بشكل مرعب ووشها كله دم، وبدأت تصرخ. صوت وما قدرتش أتمالك نفسي واغمى عليا. ولما لقيتها جنبي سبتها وجريت على أوضتي. لقيتها جت ورايا، سألتني مالك يا منى؟ قلت لها مالي أنا؟ في إيه؟ انت ايه اللي بيحصل لك ده؟ قالت انها نفسها تحكي لي بس اوعدها اني ما اقولش لحد. وفعلا وعدتها وبدات تحكي. قالت لي ان قرينتها من الجن مسيطره عليها، وهي اللي خلتها تتجوز احمد، وانها نزلت ابنها لانها مش عايزاه، وطلبت مني اساعدها. ما كنتش فاهمه هو انا ممكن اساعدها ازاي. طلبت مني اول ما الاقيها اتغيرت اضربها واطردها من البيت، وبكده اكون بساعدها لانها مش عارفه تعمل كده بسبب تاثير الجن عليها. وفجأة بصت لي بصة مخيفة جدا وبدأت في الصريخ، وجريت ناحية الدولاب، قطعت كل لبسها وكان في ايديها سكينة. جريت عشان أنزل من الشقة بسرعة، ببص لقيت نفسي بهدوم البيت. فضلت واقفة على السلم، وبعدين لقيتها جاية ناحيتي وبتعيط وبتقولي قلتلك اطرديني لما تلاقيني كده، اطرديني اطرديني، لو طردتيني الموضوع هيخلص خلاص. قالت لي عشان خاطري يا منى لازم تخرجيني من هنا، شديني من ايدي، لازم امشي من هنا. ما كنتش عارفة أعمل إيه. سألتها طب لو خرجتي هتروحي فين؟
قالت لي هروح لشيخ كويس جدا أنا أعرفه، بس ساعديني، اعتبريني أختك. وبدأت في الصريخ تاني. مسكت إيديها وسحبتها لبره، وفي اللحظة دي دخل عمر. قال لي إيه اللي بيحصل ده؟ لقيتها بتقوله عمر حبيبي، شايف عملت فيا إيه؟ ضربتني وقطعت لي كل هدومي وبتطردني يا عمر وعايزة تموتني. قلت له لا يا عمر، والله دي مجنونة، والله العظيم انت مش فاهم، مش عارف حاجة. قال لي طب عرفيني يا منى. قلت له طب عايزة أكلمك لوحدنا بعد إذنك. قال لي مفيش لوحدنا يا منى. حصل ايه انطقي؟ قلت له الست دي غريبة يا عمر، مش طبيعية، انت مش عارف بتعمل ايه وبتقول ايه من أول يوم، من أول ما ابنكم مات. استغرب وسألني ابننا مين؟ بتقولي ايه يا منى؟ قلت له ابنكم اللي انت كنت مخبي عليا حملها عشان انتوا متجوزين من فترة طويلة وحاجات تانية، وبتقول ان قرينتها حبسها هنا، مش عارفة ان كانت بتكذب ولا لا. طبعا اكيد بتكذب، وكمان قطعت لبسها كله، تعالى شوف يا عمر. قال لي انا وسارة متجوزين من ايام. قالت له دي بتستهبل يا عمر، صدقني دي ضربتني وقطعت لي لبسي وجرتني لحد بره، الحمد لله انك جيت. رد عمر وقال انا جيت لما لقيتك بعتيلي رسالة وبتقولي الحقني. في اللحظة دي فهمت ان كل ده خطة منها عشان تقنعه باني بحاول اضربها واطردها، وللأسف فهمت متأخر، وطبعا عمر صدقها وطردني. رجعت بيت أمي تاني، انهارت وعيطت. وفجأة جالي اتصال من شركة كنت مقدمة فيها. عايزة أقول لكم وأنا قدمت في شركات كتيرة، منها الشركة اللي عمر بيشتغل فيها. ويا على الحظ نفس الشركة اللي عمر بيشتغل فيها هم اللي اتصلوا بيا. رحت محل دهب وبعت كل دهبي واشتريت لبس كتير، وتاني يوم رحت الشركة في أفضل حالاتي. اتعرفت على كل الموظفين، كنت بتمنى يكون عمر فيهم، لكن واضح إنه بيشتغل في قسم تاني في الشركة. لكن فجأة دخل عمر، المدير عرفه عليا وقال له السكرتيرة الجديدة منى. كان مذهول جدا. بعد ما مشيوا جه كلمني، سألني أنا هنا ليه؟ رديت عليه وقلت له إن ده مش شغله، وإنه بالنسبة لي بقى ولا حاجة. لقيته بيقول لي أنت بقيتي حلوة كده إمتى؟ قلت له من يوم ما بعدت عنك. عدى أسبوع وكل شيء كان تمام، باستثناء رئيس القسم اللي كنت بشتغل فيه. كان دايما متابعني لدرجة إني كنت بتخنق، لحد ما في يوم طلب مني الجواز. معرفش إزاي عمل كده رغم إنه عارف إني متجوزة عمر، بس أستاذ أحمد ما كانش همه، وكان عارف إن علاقتنا متوترة. احترت جدا، هو أنا لسه بحب عمر؟ طلبت فرصة أفكر، ورجعت مكتبي لقيت عمر مستنيني. سألني كنت فين كل ده؟ قلت له ده شيء ما يخصكش. طلب مني أبطل عناد وارجع، وهو مستعد ينسى كل اللي عملته في سارة. ضحكت وقلت له انت اللي تنسى؟ هو انا اللي غلطانة؟ عموما احنا في الشغل ومش هينفع الكلام هنا. قال لي خلاص نتقابل. قلت له نتقابل. قال لي هستناكي في الكافيه اللي قدام الشغل الساعة 5. وفعلا رحت الكافيه متأخرة، قصدت التأخير. سألني اتأخرت ليه؟ ده الساعة 6 واحنا متفقين نتقابل 5. رديت عليه قلت له وفيها ايه لما اتأخر؟ ما انا ياما جيت لك بدري وياما صحيت لك بدري، عادي يعني، ما جاتش على مرة تستحملني. قلت له كنت عايزني في ايه؟ قال لي مش ناوية تعقلي؟ خلاص بقى انسي اللي فات وتعالي نرجع تاني. قلت له خلصت يا عمر، ما بقاش جوايا ليك اي حاجة، وزي ما انت شايف الوضع اتغير، فانا عايزة اتفق معاك على مصير الولاد، هيفضلوا عندك ولا معايا؟ قال لي انا مش هطلقك. اتعصبت وقلت له مش بمزاجك، وأصح كمان في حاجة مهمة، الولاد كبار وأنا مطمنة عليهم، بنتكلم كل يوم، وبصراحة مراتك مش بتضايقهم خالص لأنها طول اليوم بره البيت، ربنا معاها. سألني بره البيت فين؟ ضحكت وقلت له بتسألني أنا؟ عموما أنا لازم أمشي دلوقتي، والأسبوع الجاي عندي ليك مفاجأتين حلوين قوي. وقفني وقال لي أنا بحبك، لسه بحبك، ومش عارف ولا متخيل إنك ما تبقيش في حياتي. جوازي من سارة مش معناه إني ما بقتش أحبك. سألت أمال معناه إيه؟ قال لي معناه إن حبيتك وحبيتها، عرفتك بالجواز عشان ده شرع ربنا، وشرع ربنا حاجة ما ينفعش أتكسف منها ولا أخبيها. قلت له أمال أنت اتكسفت ليه وخبيت؟ ليه يا عمر؟ هو أنت فاكرني عبيطة؟ أنت فاكر إن أنا ساذجة للدرجة دي؟ ده أنت تعرف سارة من 5 سنين ومتجوزها من 3 سنين، كنت بتخليها تاخد منع حمل،
ولما هي صممت تكون حامل جبتها لي لحد بيتي تعرفني عليها. ولما مراتك سقطت أنا اللي رحت معاها المستشفى. عاتبته عتاب طويل جدا ومشيت، وكنت مخضوضة ومش عارفة أعمل إيه. عربية جت بسرعة جدا وأنا بعدي الشارع، وفجأة ما حسيتش بنفسي غير وأنا في المستشفى. موظفين الشركة كلهم جم زاروني، وطبعا أولهم أستاذ أحمد. وقبل ما أخرج جه عمر سلم عليا وسألني: صحيح يا منى كنت حامل؟ الدكتور بيقول لي إن أنت كنت حامل والطفل مات. 3 شهور مخبية عليا. رديت قلت له: ما أنت مخبي عني 5 سنين. قال لي بكل ثقة: هتسامحيني يا منى عشان أنت بتحبيني. قلت له: لو كنت قلت عشان أنا بحبك كان بقى في أمل. أنت طول الوقت مراهن على حبي أنا، مراهن على اللي هترميها وترجع لها أي وقت. لو عايزنا نرجع يا عمر يبقى تطلقها. رد قال لي: منى، مفيش علاقة بين رجوعنا وطلاقي ليها. أنا واجهتها وعارف إنها عملت عليكي أفلام وحوارات كتير. قلت له: ماشي يا عمر، عموما في ورقة مهمة هتروح لك على البيت النهاردة. قلق وسألني: ورقة إيه؟ قلت له: لما تروح هتعرف. مشي عمر ورجع بيته سأل سارة: في حد بعت لي حاجة النهاردة؟ قالت له: ست هانم رفعت عليك قضية خلع. اتصدم عمر وما كانش مصدق الخبر. جه عندي البيت وكان متضايق جدا. قلت له: كل شيء انتهى. قال لي: كدابة يا منى وبتحبيني. فهمته إن حبه مات جوايا، وإنه كان بالنسبة لي حاجة ودلوقتي ما يسواش ولا أي حاجة. كان ممكن أسامحه لو بس اعترف بغلطه. قال لي: كل ده يا منى جواكي؟ قلت له: أكتر من كده بكتير. أنا أساساً بكلم واحد أعمى القلب والضمير، ولو ضميرك حكملك إنك تتجوز عليا وتبيع وتشتري فيا فده ضمير ظالم وحكمه باطل زي حكمك، والقضية هكسبها وهخلعك. قال لي: أنا بحبك، والله العظيم بحبك، مش عايزة منك حاجة. والله بحبك يا منى، اعتبريني عيل وغلط. يا ستي ما تسامحيني بقى، أنا مستعدة أطلقها، مستعدة أبوس إيدك ورجلك كمان لو عايزة، بس عشان خاطري تخليكي معايا، أنا فعلا بحبك. قلت له: كفاية بقى يا عمر، نفسي ارتاح بقى، تعبت والله العظيم تعبت. قال لي: هتفتكري هترتاحي واحنا متطلقين؟ هترتاحي واحنا بنحب بعض بس متفرقين والولاد متشتتين بينا؟ قلت له: عايز إيه يا عمر؟ قال لي: نرجع وهطلقها. قلت له: معقول بيتنا ممكن يرجع تاني زي زمان؟ مش عارفة. رجعت الشغل وقابلت أحمد وجدد عرضه ليا، لكن أنا صديته في الكلام وقلت له: ما تفتحش الموضوع ده معايا لأني لسه ما اتطلقتش. رجعت البيت، خبط الباب، لقيت سارة بتقولي: أنا جايالك عشان أنصحك. عمر مخطط يرجعك البيت عشان تسحبي قضية الخلع وبعد كده يذلك، وإن كل ده خطة ولا بيحبك ولا أي حاجة. بس اللي سارة ما تعرفوش إن عمر كان عندي ودخل جوه أول ما عرف إن هي اللي بتخبط. كان عايز يعرف هتقولي إيه، وطلع عمر قدامها زقها وزعق لها وقال لها: أنت إيه شيطانة؟ وطلقها وطردها وقال لي: خلاص يا منى، كل حاجة بترجع زي ما أنت عايزة، أنا بحبك. قلت له: اطلع بره أنت كمان. مشي عمر ورجعت شغلي، وكالعادة أحمد كلمني، وكالعادة أجلت الموضوع. عمر سألني عن علاقتي بيه. قلت له: إيه ده؟ هو أنت معرفتش؟ مش إحنا هنتجوز؟ قال لي: منى كفاية بقى، بطلي أنانية، أنت مش بتفكري غير في نفسك وبس. الولاد ذنبهم إيه؟ قوليلي طيب، وأنا والحب اللي بحبهولك إيه مصيره؟ قلت له: طب بصي يا عمر، لو بتحبني هتعمل اللي هقولك عليه. قال لي: طبعا جربي وهتشوفي. قلت له: ماشي. تعرف تنزل وسط البلد؟ قال لي: مش فاهمك. قلت له: انزل وسط البلد وهقولك على حاجة تعملها. قال لي: قولي. قلت له: في مسجد هناك اسمه النور، تعرفه؟ قال لي: لا بس هسأل. قلت له: تمام جدا، بعد المسجد ده في شارع على ايدك الشمال، هتفضل ماشي فيه على طول، مش هينفع تروح بالعربية. آخر الشارع ده في محل فاتح بقاله 6 شهور، المحل ده اسمه حاجات ملهاش لازمة، ده تروح تحط فيه حبك ليا، ولو اني حاسة اني لو شافوك هيحطوك انت شخصيا فيه. قال لي: انت زودتيها جدا، دي آخر مرة هتكلم معاكي فيها. قلت له: ما تنساش المحكمة الأسبوع الجاي يا عمر، ولا هتبقى في المحل إياه. يمكن أكون زودتها بس اللي عمله مش شوية. رجعت البيت لقيت محضر بيخبط عليا ومعاه ورقة كنت بفكر 1000 مرة قبل ما أوصل للخطوة دي. معاه ورقة طلاقي. اتطلقنا. ماما شافت إني بلغت في رد فعلي.
رجعت الشغل ولقيته. اتكلمنا، طلب مني نرجع بس بشروط، أهمها إن أسيب الشغل وأرجع زي ما كنت. قلت له تعالى قول كده الأستاذ أحمد بنفسك. وافق ودخل معايا، وهناك كنت محضره له مفاجأة. دخلت ورحت ناحية أحمد وقلت لأحمد يقول له على الخبر كان تحديد ميعاد خطوبتي أنا وأحمد. علاقتي بعمر اتقطعت، ومرت شهور العدة واتخطبت أنا وأحمد. كان مستعجل على الفرح، بس أنا كنت بأجله لحد ما الولاد يخلصوا امتحانات. وفي يوم وأنا معاه رن موبايل أحمد، فرحت أجيبه من المكتب، وفجأة ما كنتش مصدقة نفسي. الرقم اللي بيتصل ده أنا أعرفه كويس. سألته رقم مين ده؟ قال لي ده رقم عميل، وإنه لازم ينزل يشوفه حالا. كان معايا موبايل روان بنتي، عملت مكالمة من موبايلي لموبايل روان، وقلت له إن التليفون بايظ وعايز يتصلح، وقلت له يا ريت تصلحه. بس طبعا كنت فاتحة المايك. أخده ونزل بسرعة جدا، نزل يقابل صاحبة الرقم واللي طلعت سارة. سمعت كلامهم طبعا من الموبايل. قال لها عايزة إيه؟ مش خلاص عملت كل اللي انت عايزاه؟ ردت سارة قالت له لا طبعا لسه. قال لها لسه إيه تاني؟ ده الفرح بعد كام يوم. قالت له فرح؟ هو انتوا كمان هتعملوا فرح؟ قال لها طبعا، الهانم مصممة. قوام عملتها هانم؟ قال لها هانم ايه وزفت ايه؟ انا مش مصدق اني هعمل كده، لو مراتي عرفت بيتي هيتخرب. قالت له مراتك هترجع من السفر بعد شهرين من دلوقتي، تكون انت اتجوزت ورجعت. قال لها بقى هي تسافر ببنتي العيانة وانا هنا بتجوز عليها؟ قالت له هو انت هتستهبل؟ ده انت دفتر الجواز العرفي مش بيطلع من جيبك. رد قال لها على الأقل ده عرفي، لكن رسمي وفرح ده الموضوع كبر مني قوي. ردت قالت له ما هو يا كده يا إما مراتك هتعرف بكل جوازاتك، وهتعرف كمان إن فلوسها اللي انت بتشتغل بيها دي ياما اتسرق منها واتصرف على ستات غيرها، ساعتها كل حاجة هتضيع منك، الفلوس ومراتك وبنتك. قال لها ما كنتش مرتاح لك من يوم ما اشتغلتي عندنا، والله يا سارة كنت خايف منك جدا، حتى بعد ما اتجوزتك ما كنتش مرتاح لك. ضحكت وقالت له بس عشان تاني مرة تبقى تسمع كلام إحساسك يا أحمد بيه. أنا نفسي أعرف بس أنت كل ده بتكرهيها ليه؟ كل الكره ده ليه؟ ردت قالت له مش مهم تعرف. كنت هتجنن صحيح، أنا لسه ما حبيتش أحمد، بس ليه كل ده؟ اتصلت بعمر وحكيت له اللي حصل، وكمان بعت له التسجيل اللي أنا سجلته، وطلبت منه يحاول بأي طريقة يجيب سارة معاه فرحي. وفعلا كلمها وصالحها وأقنعها تحضر بحجة إنهم يغزوني. صممت على فرح في أكبر قاعة، وصممت إن أحمد يحجز لي شهر عسل في أكبر قرية سياحية في الغردقة. وفي القاعة ووقت كتب الكتاب قلت إني مش موافقة. القاعة اتقلبت والناس مشيت، وأحمد كان هيتجنن. وهنا قلت لسارة على الله تكوني مبسوطة، وربنا يعوض عليك يا أحمد في كل اللي دفعته. أنا بس عايزة أفهم عملتلك إيه عشان تعملي فيا كل ده؟ قالت لي مش عارفة عملتي إيه؟ جيتي لحد بيتي وما فكرتيش حتى تشوفيني، رفضتيني بعد ما كنت بحب أخوكي 6 سنين، 6 سنين وأنا بحلم باليوم اللي هيتقدم لي فيه. جيتي لحد عندي ورفضتي جوازنا، رفضتيه من غير ما تكلفي نفسك تقعدي معايا تتكلمي معايا، من غير حتى ما تشوفيني. أقنعتي عيلتي كلها إني مش مناسبة، لمجرد إن بابا وماما متطلقين وبينهم مشاكل، لحد ما أنا اكتئبت وهو اتعقد وسافر، وهناك عمل حادثة وعرفت إنه مات. حلفت 1000 يمين إني هخليكي تتطلقي. اشتغلت مع جوزك وعلقته بيا، وكان سهل جدا إني أعلقه بيا صراحة. كان سهل إني أجننك أو أقتلك زي ما قتلتيني. أيوة أنت قتلتيني وقتلتيه هو كمان، تستاهلي أكتر من اللي عملته فيكي 1000 مرة. ما كنتش مصدقة نفسي، سألتها هو ده بجد؟ كل ده عشان فاكرة إني رفضتك؟ لو كنت جيتي وعاتبتيني، ياه ده أنا دورت على رقمك كتير جدا، رحت لكم البيت لقيتكم عزلته. أخويا كان مريض، كملت كلامي قلت لها كان مريض انفصام، كانت حالته متأخرة. صحيح إنكم كنتوا بتحبوا بعض، لكن انت كنت عارفاه عن طريق الإنترنت، ما كنتيش عايشة معاه وما كنتيش تعرفي حالته. لما جينا البيت قعدت مع أهلي، لقيتهم طيبين جدا. خفت عليكي من الحمل التقيل اللي احنا شايلينه من سنين، وافقت أكون أنا اللي رافضة عشان أساعدك انتي، وفكرت بعدها أجيلك وأفهمك، لكن حالته ساءت وراح المستشفى، وبعدها سافر. رحت لك البيت
لقيتك عزلتي ورقمك اتقفل. عشت أيام بفكر فيكي لحد ما مات. قالوا انتحر لأن حالته كانت متدهورة. سافر في مركب من ورانا. عشت سنة كاملة مكتئبة. فاكر يا عمر؟ فاكر؟ قول لها. عمر رد وقال فاكر طبعا. اتجننت البنت وقالت يعني ايه؟ قلت لها يعني انت عملتي في نفسك كل ده عشان تنتقمي مني، وانا بريئة من ذنبك وبريئة من كل حرف قلتيه عليا، لكن انت مش بريئة وانا مش هنتقم منك، بالعكس انا لازم اشكرك لانك عرفتيني حقيقة جوزي. اما انت يا استاذ احمد فانا بعت كلامك كله اللي بصوتك للمدام وبالهنا والشفا. وبعد اسبوعين عمر جالي قال لي سارة جالها اكتئاب، وعرفت انها دخلت مستشفى، واحمد مراته طالبة الطلاق. وقال لي خلاص يا منى سامحي بقى، انا بحبك، اظن لازم نرجع يا منى، اديك اتأكدتي. سألته اتأكدتي من ايه؟ قال لي انها من الاول كانت ناوية تخطفني. رديت قلت له وانت بتتخطف عادي كده؟ قال لي يا منى بطلي بقى، انت لسه بتحبيني، انا متأكد من مكاني عندك. قلت له انت مكانك معروف يا عمر وعمره ما هيتغير. ضحك وقال لي بجد؟ قلت له بجد، مكانك في وسط البلد في محل حاجات ملهاش لازمة.